إذا هالعالم هالقد مسكر. من وين بقدر طلع؟ ما بعرف. لك إيه ويها ويا ليل طول طول، إيه ويها ويا الشمس لا تطلعي، هيفا. ايه انت شو مفكرة انه الحياة هيك لعبة؟ بركي لو بقيتي خلص بقى، مش معقول في بعدك متلتي على زيت الخبرية. حبيبتي اثنيناتنا بنعرف كثير منيح انه لو بقيت كنت عملتي زيت الشيء بحالك وفيي eventually. مزبوط؟ مزبوط؟ بس ما فيي، ما بقدر، please فهميني. كثير تأخرت علي.